اليوم جبت منتج لا راح اخلي الموظف ياكل اكل بارد، ولا العامل بالشركه، ولا اي واحد اليوم عنده شغل وما يلحق على الغداء مالته راح ياكل اكل بارد. تاخذ اكلك وياك من البيت صحي نظيف من ايد الوالدة او من ايد زوجتك او من ايد اختك، وتسويه على راحتك. اذا كان بارد تقدر تحمي. هذا شنو؟ صفر تاس يجيكم بطابقين، تجي ويا هذني الثلاث طوس، المرقه والتمن، وايضا اذا تريد تخلون هنا لحم او خبز. طريقه الفتح مالته، تفتحون هذني الكليبسات، تمام؟ باوع لي هنا، تجي تخلي مي على قد هذه العلبه، تمام؟ راح تجي شو تسوي؟ اذا عندك ثلاث شغلات، تخلي مثلا الخبز هنا او اللحم، تجي تضيف فوقه المرقه، بعدين تجي تخلي هذا القالب، لون القطعة الاولى، وراها العلبة الثانيه، وتسدوها بهذه الطريقه، تمام؟ وبهذا الزر تضغطه 10 دقائق بالزايد، يرجع لك الاكل وكانه ما استوى طابخي. دقائق واشوفكم النتائج. تعالوا شوفوا لي هسه بعد ما حمى. تعال باوع باوع، بسم الله ما شاء الله. تعال شوف لي الحراره، شوف لي الحرارة هنا، بسم الله ما شاء الله. شوف لي الحرارة شلون قاعد يغلي. فد شي كلش مرتب. تقدرون تستخدمون فقط هذه القطعه، تمام؟ حتى تسلقون بيها هنا بيض، تصفطون البيض فوق، تمام؟ وتجون تطبخوه. فد شي كلش مرتب وكلش حلو. شنو منتظرين؟ سارعوا بالحجز قبل نفاذ الكمية.